كاع من الحوايج اللي انا تنبكي على ظروفي، تقول لي دير ريجيم، تناكل دجاج محمر، تناكل والو، تناكل اللي قديت. لك اختي الحسنيه، السلام عليكم. واش كيبقى لك صبعك بعدا شويه؟ انا شوية بدا الصبر. واش مشيتي للطبيب على صبعك؟ واش مشيتي عند الطبيب؟ انتي حيت شفافية، بنادم تتشفى، حشومه عليا يبقى يقولوا انت ضحك عليا، ربي يضحك عليه. انا هزبق نتعجب لعبت بلاد هذا الصابون. واش حسن ياك داير بخير؟ لبست عليك، صحتك مزيان؟ كي ولا شي شويه؟ الحمد لله. شوفوا، تبقاوش تاجوا بالهضره ديالكم، تاجواش بالهضره ديالكم. واحد يقول كلمة زوينة ولا يسكت صافي. تبقاوش تاجوا بالهضره ديالكم، راه كضروها والله. شويه، مالها مسكينه؟ مالها؟ انا ما عرفتش كاع، بقات فيا وصافي والله. مسكينه عندها الظروف ديالها، مريضه. شو هاد بغى؟ الله يشافيك، الله يشافيك، الله يشافيك. هذيك البنت هضرت بصواب صراحه. واش ديك حشومه؟ البنت اللي طلعت هضرت معاها بصواب، فجيها بالله حسنيه. العواشر هذه، الله يصوب اختي، الله يصوب. علاش علاش علاش؟ شوفي شوفي، اللي مكتوب لك راه غيلحقك. شوفي اختي حسنيه، اسمعيني عافاك واحد دقيقة الله يحفظك. انا عمري ما طلعت عندك ولا ثانية مرة وقع اللي كطلع عندك. اسمعيني الله يخليك. شوفي، واخا يعيا ويحسدوك، اللي مكتوب لك الله هو اللي غيوصلك سبحانه وتعالى. امني بالله سبحانه وتعالى وديري يقينك في الله وربي ما غيخيب.